السلام عليكم الاخوان والاخوات، نتمنى ان شاء الله يا ربي تلقاكم هذا الفيديو في افضل واجمل الاحوال بحول الله. اليوم ان شاء الله جيت نبارطاجي معكم واحد سيرو اميلات. صراحه سيرو زوين بالنسبه للناس اللي عندهم الم هنا في الحنجره او لا الحلاقم، او لا تيحسوا بداك الكحه، يعني داك قوه الكحه تتكون شويه كيقولوا لها عامره، تتجرح العنق. فهاد اميلاز هذا خطير. عندكم تقريبا بالنسبه لي انا جربته مده ديال يومين 3 ايام، الحمد لله حسيت بواحد الراحه. يعني حتى الحلاقم كانوا غيبداو فيا، والحمد لله الحمد لله الحمد لله ولاو دابا بخير. مهم بالنسبه للناس اللي حتى هما يعني تيحسوا بحال الصدر ديالهم مجروح، الصدر ديالهم كيحسوا بهم يعني بحال تخاوي من الداخل. فهاد اميلات هذا راه بحال الرحمه ديال الله سبحانه وتعالى، زوين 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 بزاف. فالصراحه فادني في الصحه ديالي، وقلت علاش لا ما نبارطاجيهش مع الناس، لربما تعم الفائده للجميع. على شي واحد بغى يبحث عليه مثلا ولا شي حاجه، ولا كيقلب على شي دواء اللي غيصلح ليه عفوا الجريح يعني ديال الحلق. فهذا الصراحه راه ممتاز وفعال 100%. والله العظيم الا فعال 100%. عن تجربه خاصه كنعاود لكم، وبالشفاء العاجل ان شاء الله الرحمن الرحيم لكل مريض. الله يشافي يا ربي كل واحد كيعاني ان شاء الله الرحمن الرحيم. ومن هنا كنقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، الى فيديو قادم بحول الله، الى اللقاء.